يقدم اكل. شنو السر؟ هاي الاجنحة الطيبة ابو طيبة. السلام عليكم. شلونك؟ شنو هاي؟ هذا السر هنا. السر هنا. هاي اجنحة ابو طيبة. اجنحة مال ابو طيبة. النجاح. ها ابو طيبة، الحلو بالموضوع انه بيدك تشتغل. ابد بيدينا. يعني مثل ما تشوفون انه طريقه الشواء مالتهم كلها على المهفه. المرحلة شنو؟ النهائية. المرحلة النهائية. ها شنو هاي هسه؟ هاي العرايس اللحم. هاي العرايس اللحم. توقعوا هاي الناس كلها قاعدة الساعة 3 بالليل. هاي يصيحونها الصينية الملكية، اكو شغله مميزة، تعال تقرب علي، اتحدى بيها العراق كلها، تعال تقرب تعال تقرب. وانا اكو هيجي لحم يموع بالحلق بقى. عشاق الضلوع تعال تقرب، تعال بقى. تجي وتجرب، اذا ما طيب قول عمر بعد لا تسوي اعلانات بحياتك. الضجة صايرة على الاجنحة مال ابو طيبة، تعال باوحه. هاي العرايس.